نختلف بالك الله غالب ما كنتش نلبس مليح، الله غالب نختلف في الكسوة، ما كنت عندي اللحية، الله غالب خاوتي. الانسان لازم يتريقل شوية، ونحمد ربي ونشكره اللي عندي هذه المحبة وهذه المعزة عند الناس كامل. بارك الله فيكم ويعطيكم الخير والعافية. ولكن انا وعدتك وقلت وعد الحر دين عليه، ان شاء الله انا عند الناس اللي تبغيني وتعزني وتحترمني ونحترمهم، ان شاء الله بربي ما نخيب لكم ظنكم، وان شاء الله كيما تبغوني انا نكون، كيما تبغوني نتوما انا نكون ان شاء الله بربي. وان شاء الله بربي مانيش راح نبخلكم كاع، مانيش راح نبخلكم انا ولا تكون عندكم سوء نيه جهتي. انا مانيش من الناس اللي ندور منا ونتكلم لك منا، ولا اليوم بوجمعه كان بصفة وغدوه ان شاء الله تلقاها بصفة. ان شاء الله بربي كما تقول امه الله يذكرها على خير وربي يحفظها ويخليها لي، انا خبزه تاع بغرير نطيب على جهة، ما كاش اختلاف.